في الدنيا حسنة وفي الآخرة يا رب. بسم الله الرحمن الرحيم. يا ارحم يا ارحم الراحمين، ارحمنا برحمتك يا رب. ارحمنا برحمتك يا رب. ارحمنا برحمتك يا رب. يا راضين بعذابك. الناس بتعمل فينا كده. سبحان الله. يا رب وارحم موتانا، وارحم موتانا يا رب. ايوه ايدك اهي، كوعك اهو.